خسرنا مع الكاميرون. من اللي بعنا الماتش مع الكاميرون، نعدينا الراسه تاع اليهود ونعدينا الراسه تاع الخونه، ويحرق الراسه تاع باباكم يا واحد الفروخه يلي على جالكم خسرنا. خماج، الله غالب. انتوما les Mauritaniens، message برك لخاوتنا الموريتانيين، تاكلوا في الغله وتسب منا، يعني ما لعبتوش كاع بالون، وكي لحقتوا l'Algérie وليتوا تعرفوا تلعبوا بالون، بصحتكم. اقسم بالله la gare اللي حبطنا عليها يا خاوتي، يا وجوه الخير، لازم كل مواطن جزائري يشوف كيف راهم عايشين هنا في قيمة البلاد. يا حسرة، يا حسرة، يا حسرة على الجزائر ويا حسرة على باقي دول افريقيا. يا وتحية الجزائر، حمدوا ربي، حمدوا ربي اللي عندنا بلاد كيما الجزائر. نحمدوا. حنا normalement، على بالكم وين رانا حنا؟ Normalement الجزائر موجودة في الخريطة بين البرتغال واسبانيا. والله العظيم وكان جا عندي حكم فرق شوية، عندي ال pouvoir، اقسم بالله العظيم غير نبعث المواطن.